راه خصكم تعرفوا واحد الحاجة وقعات دابا مؤخرا، ان تفوطاو يعني فوطا واحد القانون جديد هنا في فرنسا اللي شددوا بزاف على المهاجرين او لا على les étrangers اللي كاينين هنا في فرنسا واللي غادي يجيو. راه القانون ما بقاش كي شحال هادي، راه تفوطاو شي قوانين راه بزاف. كذلك بالنسبة الناس اللي المغاربة اللي يعني غيجيو les étudiants اللي غيكملوا قرايتهم هنا، راه خصهم une caution، يعني خصهم واحد الكفاله عاد باش يقدروا يجيو يكملوا هنا في فرنسا قرايتهم. بالنسبة les APL، ماشي كلشي بحال شحال هادي كان عنده le droit les APL. هنا قال لك les APL غيتعطاو للناس اللي خدامين على 3 شهور، غيتسناو 3 شهور وغيتعطى ليهم. بالنسبة للناس اللي ما خدامينش، يعني جاو لهنا لفرنسا وما خدامينش، وما غتعطى ليهم l'APL حتى يكملوا 5 سنين على le sol هنا في فرنسا، في territoire français، عاد تعطى ليهم l'APL. كذلك واحد الحاجة اخرى، femme isolée، بحال مثلا انا، غير مثلا انا طلقت وعندي وليدات وخرجت مع وليداتي، ما خداماش، راه ما عنديش الحق في l'APL، ما عنديش الحق في داك، ماشي في l'APL، في هذاك دوك، يعني كيعطيو داك المساعدة femme isolée كيعطيو ليها. لا، ما عنديش الحق حتى دوز عامين ونص. يعني ب les étrangers، يعني كنهضر علي انا كمغربيه او لا ك je sais pas، المهم arabe، فهمتوا؟ يعني étranger. اما الفرنسيين راه عندهم حقوقهم شحال هادي، بحال شحال هادي. يعني دابا femme isolée، طلقتي اختي من عند راجلك، عندك جوج وليدات، الا ما كنتيش خدامه راه غتبقاي ما عندك لا حنين لا رحيم، راه ما غيساعدوك ما حتى شي حاجة تدوز عامين ونص. كذلك اللي عنده ال double nationalité ولا اللي عنده la carte ديال 10 ans ولا اللي ما عندوش، عنده la carte 10 ans، تغلط غير واحد شوية غيصيفطوك لبلادك. ما كاين لا هادي لا هادي، une fois تغلط واحد شوية غيصيفطوا لك لبلادك وينحيو لك ال double nationalité، كيحيدوها لك. كذلك راه بالنسبة اللي تاني عنده la carte ديال 10 ans وباغي يدير la nationalité française، راه زادو بزاف ديال الشروط pour avoir la nationalité française. قلت لكم راه تفوطا واحد la loi هنا française، راه ما نقول لكمش، راه شددوا بمعنى الكلمه، شددوا القوانين لواحد الدرجة ما كتصورش. يعني déjà les étudiants كانوا قبل ملي تبغي تجي تكمل قرايتك راه كتجي تكمل قرايتك، يعني راه كتدفع وتجي تكمل قرايتك. انا كنشوف خوين مرات خويا راه جا كي دابا كيكمل قرايته هنا، mais دابا راه خصي الا ما كانتش كفالة راه ما غاديش تكمل قرايتك، تخيلوا معايا. وكذلك كاين واحد الحاجه، par exemple انا مغربية و par exemple مزوجه بمغربي، deux étrangers، و انا حملت وتزاد ولدي ولا بنتي هنا في فرنسا، avant تيعطيوك systématiquement le bébé، l'enfant كتكون عنده une nationalité française. دابا non، خاصك يتزاد، دير la demande، عاد غيولي تكون عنده la nationalité française. ايوا المهم هاد الشيء اللي كاين حاليا في la loi française. الخوت، تهلاو لي فراسكم.